السلام عليكم خياتي، مساء الخير عليكم مشتركاتي، مرحبا بكم في داري، مرحبا بكم في قناتي المتواضعة. راح نحفزكم ونشجعكم، روتين عفوي خفيف وظريف على طبيعته، روتين صباحي خياتي، روتين خفيف خياتي. عندي طلبية تاع الحلوة بصح ما راحش ندير معكم طلبية، راح نقول لكم يعني طلبية مش كبيرة بزاف، نهضر معكم شوية خياتي. عندي فطور وحبيت نزيد شوية حميص معايا، عندي المطلوع قلت ندير شوية حميص غير خفيف حلو والحار. وهذه العسيله خياتي راح نوجدها، عندي سنيوه تاع الحلوة 2 كيلو ورطل بين مشوك و les cigares، يتسمى ما راحش نخدمها الصباح وما راحش نخدمها عشية. راح نوجد العسيله، راح نوجد العجينة باذن الله تعالى. يعني وجدتها فت فيها هي الاولى، كان روتين، نفتحوا تواقي، نشمو هوا، ندورو شوية في الدار، نفتحو كامل حاله ونجي للكوزينه نبدا واش نبدا ونخرج معكم بكل عفوية. هذه طلة الجو خريفي هنايا الصباح بعد ذهاب الى المدرسة، خلاص رانا في وقت الدخول المدرسي، نقول لهم ربي ينجحهم وربي يوفقهم في مشوار ديالهم باذن الله. فلفل شويتو خياتي، طوماطيش درت حبيبات برك، شوية زيت الزيتون وغطيتهم باش تلقط الماء ديالها. الحميص كل واحد وطريقته، كل واحد و اللمسة ديالو. هنا هذه العجينة شمختها البارح، كنت معوله ندير الصباح كي نوض قلت ندير ديك السنيوه تاع الكاطو، قلت لا لا اليوم ندير شغل، اليوم نفحفح الدار، غدوه ان شاء الله باذن الله تعالى كنت راح نديرها ثاني العشية، قلت c'est pas la peine 2 كيلو ورطل ماهيش حاجة كبيرة، قلت غدوه ان شاء الله باذن الله تعالى نوض ندير هذيك الطلبيه 2 كيلو ورطل ماشي حاجة كبيرة. راني وجدت عجينه شمختها ومشوك، على بالكم بلي ليه ليه يطيب، ماشي حاجة اللي فيها les finitions ولا les cigares تاع التمر اللي عندهم شوية خدمة. والعسيله راني وجدتها، هذه العسيله درتها لكم déjà تاع اللي طيب بالكوكوطه مغلوقه بلي numéros، راح نديرها لكم، درتها لكم normalement خياتي، c'est pas la peine نعاودها. حوسوا عليها، عسيله صنع منزلي مطبخ لويز، يخرج لكم الفيديو، normalement 3 ولا 4 درت. وهذا الحميس البنات بعد ما درستو بال hachoir، بال hachoir نخدمو نحبسو نحبسو باش يخرج لنا كيما راكم حابين، ماشي مطحون بزاف ماشي مهروس مليح. درت لكم شحال من خطره فيديو تاع الحميس. هنا راهو روتين مع تاع قهوة، قبل ما نغسل مع تاع قهوة درت هذيك الحميس، درت هذيك العسيله طيب، وجدت la pâte ديالي. قلت لكم ما راحش ندير اليوم الحلوة، قلت غدوه ان شاء الله باذن الله، ماهيش حاجة كبيرة. وكي يكون نخدم كاطو نحب ال potager ديالي يكون فارغ، هذا هو ال potager ديالي. هنا درت لكم فيديو اللي فات اللي ما دار والو المشاهدة، ما على باليش علاه، معليش، المهم المشاركة. هنا عندي البخسيس هذاك الاسود وهذاك ال bleu ال vert درتو خلاص. هاي العسيله طابت، هاي البخسيس خياتي فين درتو، ما حبيتش نعاود لكم على خاطر درت لكم في الفيديو اللي فات، درت لكم بالتدقيق كيفاش نخدم، كاين يعني انواع واشكال كل خطره كيفاش نخدم الوصفات. هذه كوزينتي كما نقولوا، تنظيف تاع يومي ندوز عليها، كاين خطات خفيفة. اليوم عندي micro-ondes لازم نخدمو شوية، قلت خدمت يعني خدمت بديت شغلي على 8:30 ما كملتوش حتى 12 غير ربع، يتسمى juste مقتطفات. خدمت ال côté اللي من هي العسيله راهي طابت، ال confiture تاع البخسيس، والله يا خياتي البخسيس عنده بزاف فوائد، كي يكون جديد عنده فائدة وكي يكون confiture عنده فائدة. خياتي كاع تخسر لك الحاجة ما نلوحوهاش، راني درتو confiture في الشتا باذن الله بالبغرير ب les crêpes باغروم بثمثوت، يعني حنستغلوه ما نلوحوش، قالي بزيادة انا ما نلوحش وما نخسرش. عباكم بلي خسارة ماهيش مليحة. وقلت لكم البخسيس عنده بزاف الفوائد، التين راهي مذكورة في القران، ربي سبحانه عنده بزاف فوائد. والله ما نقدر كي نلوح حبه ولا زوج تغيظني، يتسمو كاين يعني ماهوش موجود بزاف بزاف، راهو ناقص بزاف. وعلى خياتي نخسرو افضل لي ما استغليناش، درتو معجون نستحقوا الشتاء باذن الله تعالى وتسحقوه même، يعني مانيش عارفه واش نقول لكم، نقدروا نستغلوه بزاف حوايج به. هذا micro-ondes مع طلبيات، هنا نذوب la margarine، حنا ما نستعملوش يعني نقول لكم نسخن فيه الماكلة، لا لا، يقولوا ماشي مليح بزاف، بصح شغل لو كان يحبس لي ولا شغل يخصني في الكوزينة كي نذوب la margarine هنايا، من داك كي نسخن الحليب هنايا، من داك كي يكون واحد نفطر نسخن فطوري غير هنايا، تسمى نستغلو بصح ماشي 100%، ماشي حاكم عليا. بصح كي تكون بلاصتو فارغة مخصوص حاجة في الكوزينة، راهو قديم خياتي، قديم قديم 20 سنة، بصح خياتي la marque شابه ماشي تاع هنا، مليح بزاف بزاف مستغلو. هذو مع تاع قهوة كانوا كاينين. كي كنت ندير في المعجون، كي كنت ندير في العسيله، هذيك القدرة تاع البارح كنت درت فيها عشاء، يتسمى راني غسلت كامل الماعن، راني خدمت كامل كوزينتي، ما راهوش تنظيف عميق. كوزينتي مازال ما غسلتهاش باش نكون معكم صريحه، مازال لي شوية خدمة، ونهار كي نغسلها نقول لكم يعني كل يوم نخدم فيها شوية، jamais نخليها هي صغيرة. تشوفوا déjà كي نروح نخدم ال ménage تاع الدار، هذه الطابله لازم نغلقها ولازم نديها للصالون. الكوزينة خاطر لازم ندير لها رغوه، لازم عليا ندير لها رغوه، ماشي كيما الصالون والشنابر، لا لا، لازم ندير لها رغوه، وعندي وين تروح الرغوه، عندي البالكون. يتسمى خياتي روتين والله يا خياتي ما عنده لا زوخ لا نوخ، قلتليش باش نحط لكم à part ça. يتسمى روتين خدمته وصورت لكم واش درت فيه مع يعني وحدي في الدار، يتسمى نخدم بغرضي مع آية البقرة، سورة البقرة مليحة بزاف بزاف. خلي القرآن يمشي، زعما ديري القرآن وديري واش تحبي، حاجة تونسك و même راكي مع شغلك. هنا الصالون خلاص خدمته، هنا ماهيش عارفة كيف عاودت الإعادة، تعاودت لي هنايا، تعاودت لي خياتي وما شفتش normalement. لا لا خياتي، كي خرجت من الكوزينة قلت نروح للصالون، عن بالي خدمته déjà، قلت نروح للصالون، فتحت الطاقة تاع الصالون. الشغل نقولوا ما عندناش شغل، بصح كاين. هنا خلاص puisque البنات المدارس راه مدرسة، عباكم اللي عندها طفلة عندها قردون كون الليلة، تمشط هنايا، هاي راحت المدرسة، يعني خلات لي ضيقة الخاطر، بصح معليش مع شغلنا معاكم نتوما. 4 شهور هما في الدار هي حاجة بزاف كبيرة بزاف، ماشي مليح، بصح معليش ولا والفناهم. كل واحد واش يقول، واحد يقول لك دخول مدرسي حبيناه نتهناو، انا لا لا ما عنديش اللي يقراو بزاف، عندي غير وحده برك، يتسمى هي تروح وانا ناض كلشي بلاصتو، نقول لها قراي، قراتك تنفعك بزاف بزاف. خلاص التتا بقرايتها، ما عنديش هو شغل كاين ماشي ما كاش، بصح حتى مخياتي واقفة على داري و organisée، كون نهار نخدم شوية ولا عندي طلبية نخدم طلبية، ولا ما عنديش نخدم شغل تاع الدار، نحكم بلاكا، نحكم هذا ونحكم هذا، هكا نستغل وقتي، نجوز وقتي في داري. بنتي راح تقرا ونوجد يعني دوكا كما نقولوا، بزاف حوايج تبدلوا في المدرسة. حنا bon يقراو من الصباح حتى 4:30، من 8 حتى 4:30، تقول يدخل للدار 4:45، يتسمى نهار كامل. كيفاش نقعد نهار كامل وحدي؟ لازم نونس روحي بالخدمة، ولازم نونس روحي بشغل تاع الدار، لازم نونس روحي بالمونتاج معاكم. صح ماشي ما رانيش ناجحة في القناة، وما نقول لكم ما رانيش فاشلة ولا، بصح معليش قلت لكم déjà ما راحش نحبس. قولوا لي normalement نتقبلها الانتقادات، قولوا لي حبسي ولا ما تحبسيش، انا حابة نسمع الجواب تاعكم. قولوا لي est-ce que تستفادوا ولا لا لا، ولا شفتوا نحبس ما كاش نجاح قولوها لي، ما نزعفش يتسمى. قولوا لي ما راكيش bien، ما راكيش سوا سوا، كما نقولوا نقدر الراي تاعكم، وقولوا لي انا عجبني الحال تما، راني منسى بكم، راني منسى بالروتين معاكم، راني منسى بشغلي معاكم. على بالي بلي كي تكون قناة ولا كي يكون الفيديو ما داش نسبه مشاهده، كش ما خصو، bon هكا نقول كش ما خصني ولا، بصح مانيش عارفه والله. غير روتين راهو شباب والله راهو خفيف بزاف بزاف، راني منسى بكم، نتوما راكم متونسين معايا، وراني نحفز فيكم وانتم تحفزوا فيا، وراني نشجع فيكم وانا نشجع في روحي. روتين خفيف والله يا خياتي، ما عندوش مجهود صح، من 8 و 6 12 وانا ندور وتخدمي ما تخدمي، كاين واش ما حطش معاكم كيما الحوايج درتهم يتغسلوا، كاين حوايج ما نديرهمش معاكم ونقول c'est pas la peine نعاودهم، ياك عندنا على بالكم بلي عندنا دائما حوايج، عندنا دائما، عندنا دائما طياب، يتسمى كاين خطط وين نقص، كاين خطط نحط لكم غير حاجة فيها différent في الفيديوهات. البنات والله العظيم متمنيه من كل قلبي، نقولها لكم ونعاودها لكم، قولوا لي، حطوا لي في les commentaires، ودائما نقول لكم est-ce que انني حابة نكمل، ماشي مش حابة نكمل، صح مانيش ناجحة وكامل، نقول بالك راهو اعاده، بصح معليش ما نزعفش normal. قولوا لي واش راكي، علاش، واش خاصني، est-ce que نكمل ولا ما نكملش، est-ce que الفيديوهات ديالي راهم يحفزوكم راهم يشجعوكم. هذا هو واش نقدر نقول لكم. والله فحفحت الحالة، حسيت الدار نقيقيه، و malgré البنات قلت لكم والله ما نخليها، malgré خدمت طلبيات، malgré بصح tellement organisée، tellement منظمة روحي. والله كون عيني ما نخدمش الشغل دار نقيقيه، بصح كي نخدموها تولي شابه، تولي الراحة النفسية في البيت top du top. يدخل بنتك ولا وليدك من المسيد يدخل فرحان، يلقى الدار كلشي في بلاصة. على بالكم بلي الدار كي تكون مكركبه، كي تكون مخلطه، الراحة النفسية تروح. même على بالكم même في الدين، même في الدين كي يكون كاين نقاو كامل. تجيك راحة نفسية ليك ولولادك، وتكون طمأنينة والراحة النفسية بزاف بزاف في الدار. انايا كما نقولوا شخصيا نحب الدنيا تكون في بلاصتها، نحب يكون كلشي نقيقي، نحب نشارك معكم روتين خفيف على ظريف هكا. اللي تغفل على شغلها نقولها نوضي، ما تخليش شغلك يتراكم، نهار ديري هادي ونهار ديري هادي، والله تلقي روحك دارك نقيقيه وراكي مرتاحة نفسيا، وراكي فرحتي ولادك وراكي فرحتي مولا بيتك. وراني قلت لكم قولوا لي، نستناكم في الانتقادات السلبية والايجابية، ما عندي حتى مشكل، ونخليكم على خير، الى اللقاء.